500 غرام لحم، لحم بقر ولحم غنم، يصير كلش طيب. بالنسبة للبهارات، ملعقة واحدة كبيرة مسح كركم، كاري وحدة، ملح نفس القياس وحسب الرغبة، كرفس خلي كمية، هاني احنا نقول باقات، بصل فص يعني يصير تقريب كبير، طماطم واحدة كبيرة، والطحين حسب رغبتكم. أنا ما أخلي هواية، يعني هذا القياس مالتي أخلي كوب واحد طحين. هاي عجينة الكباب بنات هيك صارت. وانتوا بإمكانكم تضيفون غير شي، أو أنا أخلي بالأخير سماق بين أقلي وأثرمه بإيدي، ما أخليه بالمحضرة، أثرمه ناعم بإيدي يصير أطيب من المحضرة المرد. هاي بصل وشوية فلفل أثرمهم ناعم وأحمسهن وأخلي عليها اللحم مال قوات ال beef. هسه خليت اللحم ال beef هيجي قلي شوية تقلى بسيطة، يصير كلش طيب الطعم مالته. هذا عشانا صار هذا الكباب. هذا لحم ال beef هيك صار كلش طيب بالفلفل والبصل. هاي زلاطة خس ناعمة.